قواك الله عم ابو حسام. حبيبي عمي. شلونك؟ عظم الله اجرك. صحة وعافية ان شاء الله. حياك الله حبيبي. كم سنة صار لك تحمل هاي الراية؟ والله من السقوط لحد الان. من السقوط لحد الان. نعم حبيبي، الله يعزك ويحفظك. بلش من راس البيشة؟ نعم اكيد، اول شخص من راس بيشه هو انا ان شاء الله. اول شخص. نعم، أول ما شاء شخص. الله. نعم. ما شاء الله، الله يعطيك الصحة نعم. والعافية. حبيبي يا عمو. كم يوم تسوي طريق ان شاء الله؟ والله كل سنة. شهر كامل. شهر؟ 30 يوم نصل الى سيد الشهداء. ما شاء الله، الله يعطيك الصحة والعافية، توصل بسلامة ان شاء الله، ماجور. الله يعزك. ماجور. في رحلة بها السهر بها التعب يحلم، بها اتفق قلب الوفي وعقله، بعيد الدرب بس الحسين اقرب زاير يقل.